محمد قال لك صحيح فاقد تقاقي وسعنا مين وا مالت كاين اخذكم روعه كان انا حدا خنتين صار اسمع مع عود حاول افتخي تاو قلنا دق انستي خلطه تمرعوا زبل يلا انا حدين اسن الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته لو مشيت امزين نزلو اذا حفتنا كسموا اخو نسا بهوتا ابو نفساد الله تكبر قل ني نبينا محمد صلى الله عليه وسلم زنتلا محمد قاد يا حسين ناحيه الزرربا ازي حبي ملأخت زلو نجر سلزخونه مخا كاب اسلاميتيا تبل اذا سبزيا من مخانا كلنا كنفل سلزلنا اذا سبزيا بتبكي كنحزالنا ምናልባት ስድራ ቤታ መጽዮም እዚያ ካባና ውጽእትያ እንትለው ንዓይናግን ሓታ ንዓኻ እንታይ ንሓታ ካልእ ጉዳይ ኾውኒ ስድራ ቤታው ንሳውን ኣነ ኣፍልጦ ስለ ዘይብለይ ብሰንኪ ዘይ ፈልጥ በቃ ኣፍልጦይ ትሑስ ስለ ዝኾነ ከምኡ ኢላ ይቕረታ እንተ ዘይሓቲታ ክንገጥፋ ኣይኮና እዚያ ግልጽ ክትከውን ማንም ሰብ ማለት እንተ ኣብ ህይወታ ድላ ትግብር ንዓይ ምልከት ኣብ ህይወታ ኣይኣተናም ስለዚ እዛ ቪድዮ ድማ ናብ ኩሉ ሸር ግበርዎ ኣብ ኩልኩም ትበፅሕ ኩላህና እዛ ሰብ እዚኣ መን ምዃና ክትፍለጥ ኣለዎ ስድራ ቤታ ድማ መፅዮም ወይ ካብኦም ውፅኢት ምዃና ክነግሩ ኣለዉ ويكا حلافنت كوزدلو سئلك تقراويتي تقرا نبينا محمد تقراوي يكون ولا يرتراوي يكون بزعبه هيمانه نزرب زلنا بزعبه بوليتيكا ايكون نزرب زلنا ابزيا احواتنا بزحات احواتنا كلهم كريستيان احواتنا هم عاوز جبره بزعبه اتي عملوا يسوع كريستوس على علنسي أقاليلن أيفلتانين إذا سبزي أمنيا كنفلتا كلنا حبرسم مسلم بمحرنيا بعرب بإنجليش إذا سبزي عبزلا توتا ون كتتعزيز الله تمام مش بهايمانتنا تعرفوا مالكم بسعودية نخصص نرنا تخصص نركم مش حفتكم لوني بهايمانتكم إذا تصوتت زياس سئل كم خلاف لا أيكونني إفريم هايمانتنا أقاليلو بإفريم زمس أوالد هايمانتنا قليلا أقاليلو يبهلنا رتوالي قال كم حفتها مسيا أسلاميتها حجاب غيرها نهايمانتك تقالل كتمسخ الله شلت النهربانك لا كم زبالي حبيبي سلازي كلها لذا سبزيا من مخانا أبزر لا تبتابون كتتحز كم زلوا أب كندا لا تنبر أبيات تنبر بقى كتعنق اللوا زي أقول لكم تلي شكرا والسلام عليكم